اللي عليهم ما هو مجرد زي والباس، هذا نسيج من فخر، من عز، من باس. هذا رفيق اللي يصونون الحدود، ينسج قصص أبطال وجنود. هذا السلاح اللي تغذيه الذخيرة، واقف للطلقة الأخيرة، يحرس حمانا كل ليل وكل يوم. وهذا اللي يمشون عليه ما هو مجرد ثرى، هذا تراب من ذهب وحجارة من لهب، خطوات وآثار ترسم طريق الانتصار. ما هي مجرد أرض، هذه ميدان العروبة ودار الرسالة، آمنة بحفظ الله وبرجال البسالة. وهذا الصوت اللي تسمعه ما هو مجرد لحن مألوف أو نغم معزوف، هذا صدى نبض ملايين وألوف. لا تردد، يرتفع راسنا، حبنا وإحساسنا وفخرنا بأغلى وطن.